السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع المتابعين على جميع المواقع التواصل الاجتماعي. إن شاء الله رمضانكم مبروك وصحة شريبتكم، إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والعافية على الناس الكل يا ربي، على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. به رجعنا لكم اليوم بمنتوج جديد من شركة ايكوسات فون 60. الجهاز هذا نزل جديد للأسواق نتاع تونس إن شاء الله، وجهاز يجي معاه فاتح قنوات على قمر أسترا وهوت بيرد اللي هو اسمه فانكام، وفيه تطبيق بدون طبق اللي هو ماتادور، و qualité l'image تاعو full HD، double USB، ينجم يهز لك حتى كش bon هو مش محطوطة. bon نتجاوزوها المرحلة هذه، نعملو لمحة على الجهاز، نحلو الباكو نتاعو كيما تراو يجي فيه emballage. ال emballage هذا نحاولو كيفاش نحلوه، نكتشفوه مع بعضنا شنيا اللي فيه وشنيا اللي فيهوش. هذا الجهاز، هذا العلبة الجهاز كما تراو. أول حاجة تجي الكتيب هذا اللي ما يقرأ حد بإذن الله، هذا حسب رأيي أنا، نحيناه على جنب. هذا الجهاز كيف ما تراو فيه زر ال power، فيه الزر اللي يمشي يمين ويسار، البلاصة ال RS 232 اللي 1% تستعملها التكنيسيانات، وفيه ال port USB، وفيه ال teneur تاع ال parabole، وفيه القارئ ال commande، ال port تاع قارئ ال commande نتاع الجهاز، وفيه ال port ال HD و port ال AV و port ال USB الثاني، والمدخل 12 فولت. هذا الجهاز كيف ما حكينا، حاولوا الفيديو نقصروا فيه le max. وهذا ال commande l'original نتاع الجهاز كيف ما تراو، هذايا كيما تخدم على الفيزيون ميني اللي فيه الفانكام، كيما تخدم على التايجر اللي فيه الفانكام، كيما تخدم على السامسات اللي فيه الفانكام، سامسات اللي هو خمسة quinze 90 90 50 50 40 40 95 95. به هذايا العدسة نتاع الجهاز كيف ما تراو. الإضافة الجديدة في أجهزة ليكوسات في الجيل هذا اللي صنعوه تو، الموديل اللي صنعوه جديد هذا فيه power وفيه فلسة تهز والأخرى ترجع، وتستغنى على يعني كيما نقولوا commande، كي بعد الشر تتضرب لك ال commande تاقف، au moins هاكا عندك باش dépanner روحك، ما تبقاش تعدي يدك من ورا البلازما باش تبقى تبدل. حاجة باهية ما فيها باس، نشجعوا عليها، فازة باهية مش خايبة. bon انا ريتها في جهاز اخر والله ما نستحضرهوش، جهاز كايني تايجر حاجة كيف ما هكا، لا علينا به. يجي معاه ال câble HD القصير نص مترو، الشاحن نتاعو 12 فولت مغذي الكهرباء هذا، واللاصق والكعبتين piles نتاعو، وال support récepteur اللي ما يستعمل 1% زادا كيف كيف. باهي لا علينا من هذا من الكل، نستحقو كان هذا وهذوما. باش نقومو ان شاء الله بايصال الجهاز مع التلفاز، باش نوريكم juste حاجة واحدة، حاجتين هما كيفاش وين تلقى تفعيل ال serveur نتاعك اللي هو الفانكام، وكيفاش تنجم تنزل الملف القنوات اللي تخدموا وحدك مش اللي يجي معاه. بارك الله فيهم هما اللي تعبوا وحضروا الملف القنوات هذاك. mais خويا انا يعجبني كي نخدم ملف وحدي، نحب الناس كلها تحاول le max تجتهد وما تضيعش وقت في الفارغ وكهو. تحياتي. رجعنا لكم شباب باش نقوموا توا بإيصال الجهاز مع التلفاز ونستنى شوية. كيف ما تراو هذايا العين كيفاش هاكا العدسة نتاع الجهاز هاكا فيها ال power والفلسة تهز وترجع. باش نقوموا توا بإذن الله بإيصال ال flash disque مع الجهاز. باهي باش نوريكم الساعة ال liste des chaînes اللي تجي معاه. علاش عطيت رايي وقلت لازم نبدلها انا liste des chaînes. كيف ما تراو هذه ال liste des chaînes كيفاش تجي. ريتوها كيفاش تجي. انا ماهيش عجبتني، باش نقوم ان شاء الله بتغييرها. كيف ما تراو زاد ال Hotbird، كيف ما تراو زاد ال Astra. انا باش نقوم باذن الله بتغيير القمر، باش نزيد، يعني باش نعاود نفسخ ونزيد اقمار اخرى اللي هو البدر، يولوا اربعه. واللي يحب مرحبا بيك على التليجرام، تو خويا liste des chaînes ومرحبا به. باش نعملوا نظرة احنا نشوفوا ال version اللي تجي مع الجهاز. نمشوا للاخر لهنا، ننزلوا OK، 334 ال version الاخرانيه. به، ننزلوا exit exit exit، ننزلوا باش ما نتعبوش رواحنا، ننزلوا USB، هاكا مكتوبة USB، ما نعرفش كان باين ولا لا. هاكا USB، تنزل باش يجيك طول USB. ما تمشيش USB طول، تنزل لهنا وباك هاو، لا، تخرج تجي لهنا، تنزل OK، تهبط. انت ما c'est bon، عملت ال liste des chaînes نتاعك، حضرتها، امورك واضحه. تجي لهنا وتمشي للجهاز نتاعك اللي هو انا هاك الجهاز نتاعي حاضر محضره، ليكون SatPhone 60 HD. ننزلو OK، نعطيه OK، نستناه شوي. بالطبيعة باش نخرج نشوف ال liste des chaînes نتاعي، juste كيما يقولوا فيها تنظيمة خاصة بيانا، كيف ما حكينا تنظيمة خاصة بيانا. كيف ما تراو من الأول قناة قرآن التوانسة، بعد قنوات نتاع صغار، بعد برامج وثائقية، بعد قنوات أخبار، بعد الأخبار قنوات الأكشن، بعدهم الهندوية وما تبعهم وأفلام مصرية، من بعدهم يجوا sport، من بعد ال sport هاكا موجود خويا قنوات دينية وكا. ونمشوا للبدر، ترى هذا البدر فيه قناة المجد من الأول، وبعد التوانسة الكل، وقنوات كوميكات، ال sport، وهلا مجر. ونمشوا لل Astra وال Hotbird، كيف كيف زادا، كيف كيف باش تلقوا قناة من الأول مفتوحة ديما، باش تعاون حتى موش technicien باش يحاول يشوف أموره على القناة المفتوحة. هذا ال Astra. زيد نعملو طلع على ال Hotbird، كيف كيف تنظيمة، كيف كيف ال sport من الأول، ومن بعد الفرنسيس موجودين. وإن شاء الله خويا liste des chaînes تعجبكم الناس الكل. باهي، بالنسبة لتفعيل ال serveur، نجو تنزل، باش نوريكم احنا، تجي تنزل مني لهنا، تجي لهنا network setting، تنزل OK. ما ثماش نتاع ال serveur. كيما تراو ثلاثة حاجات برك اللي هي WiFi، 3G و USB net. به، ننزلو exit، عندنا كلمة audio، وين باش نلقاوها ال audio؟ هاي لهنا، وين هي؟ هاي audio، وين حاط صبعي. تنزل عليها تطلع لك هيك audio 1، تنزل ثلاثة مرات في الصفر، ثلاثة مرات في الصفر باش ننزل مع بعضنا، واحد، اثنين، ثلاثة. هاك تفاعلت معانا الخانة. به، ننزلو ميني، نعاودو نمشو ال network هكا setting، تنزل OK، هاك ولا موجود معانا ال serveur، تنزل OK، هاك بال version الاخرانية نتاع ال serveur كاو. باهي، وحاجة أخرى نحب ننوه هنا لهنا الابليكاسيونات، علاش موجود كان serveur واحد؟ بالنسبة لل Xtream انا ما نحبذوش، وابولو يا حسرة ده كان زمان. ماتادور هذيك حاجة تونسية نتاعنا خويا ونشجعو. علاش ليه ما تتزادش تطبيقات اخرين كيما التوانسه؟ خويا نحكوا احنا على التوانسه، خويا ما نعرفش كلامي معقول ولا مش معقول. حط لي زيد تطبيقات توانسة يعني، مش حط لي يعني لي انا، حط لك للكليونات خويا، هاكا يختار وذراعك يعلف. ان شاء الله يكون الفيديو افاد الناس الكل، ومرحبا بكم الناس الكل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.